مساء الخير واهلا بيكم حلقه جديده من فضفضه. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم جدا، هو موضوع الانانيه او الشخصيه الانانيه. بنشوفها كتير جدا وبتاثر بالسلب بشكل كبير جدا على الاشخاص المحيطين كمان بالشخص الاناني. احيانا الاناني بيخلط بين فكره حب النفس، ان هو بيحب نفسه، وبين ان هو اناني ما بيبقاش مدرك لان هو ممكن يبقى شخصيه انانيه جدا بتاثر للاسف على كل المحيطين. طبعا احيانا بيبقى عندنا نزعه انانيه، يعني مش هنقدر ننكر ان كل الاشخاص ممكن يبقى عندهم نزعه انانيه بسيطه، لكن لما بتزيد طبعا عن الحد زي اي حاجه في مشاكلنا النفسيه او في الطب النفسي، ساعتها اللي بتتقلب بشكل ممكن نقول مرضي او شكل محتاج تدخل، طبعا ان يبقى فيه علاج سلوكي او ان احنا بس نحاول نساعد نفسنا او نشتغل على نفسنا. هنتكلم في الموضوع ده مع ضيفنا اللي مشرفنا دكتور احمد هارون، مستشار العلاج النفسي وعضو الجمعية العالمية للصحة النفسية. اهلا بيك يا دكتور معانا. اهلا يا دكتوره رانيا، ازيك؟ الحمد لله تمام. موضوعنا النهارده للاسف بيعاني منه ستات كتير عشان جالي يعني بيجي لي ستات ورجاله بس يعني كتير قوي بيجي شكوى من لو اتكلمنا على الزوج والزوجه ان زوجها اناني جدا، عايز دايما يبقى بره البيت، ما يعرفش حاجه عن البيت ولا العيال ولا عنها يعني وبرده مش هننكر ان في ستات كده كمان ممكن تبقى انانيه جدا حتى مع الابناء. بس هنعمم طبعا، هنتكلم على الشخص الاناني بشكل عام، يعني احنا بندي بس مثل للمشاكل اللي بتجيلنا وشكاوى بتجيلنا كتير جدا من الزوج او الزوجه. بس في البدايه عايزين حضرتك تعرفنا يعني ايه اصلا شخصيه انانيه، وهل اصلا في يعني لو قلنا دي مشكله نفسيه، هل في الطب النفسي في حاجه اسمها شخصيه انانيه؟ ده في حاجات اسمها شخصيه انانيه. هو خلينا بس نخرج من تنويه حضرتك الجميل ده، ان في فرق كبير ما بين حب النفس والانانيه. حب النفس مش معناه خالص ان انا بقى اناني، بالعكس حب النفس ده حاجه بوزيتيف جدا، والانانيه دي حاجه نيجاتيف جدا. حب النفس معناه تقدير الذات، يعني الناس اللي عندهم اكتئاب دول ما بيقدروش ذاتهم خالص، لانهم مش بيحبوا نفسهم اصلا. فبالتالي درجه التقدير الذات لما بتقل احنا بنسميها اللو سيلف ستيم. دي اللي لما بتزيد بتبقى نرجسيه؟ دي اللي لما بتزيد بتبقى نرجسيه. الانانيه هي المرحله الفاصله او المرحله الانتقاليه ما بين ان هو بيحب نفسه وان هو نرجسي. اوكي؟ وهنقول لك من ضمن انواع الشخصيه الانانيه ان هو فعلا نرجسي. اوكي؟ طيب مساله حب الذات يعني يعني دايما الشخص الاناني بيبقى فيه جزء من النرجسيه لكن مش العكس. في فرق كبير ما بين اضطراب الشخصيه وسمات الشخصيه. في فرق كبير ما بين حب النفس وبين الانانيه. الفرق ما بين حب النفس والانانيه هو نفس الفرق ما بين الشخصيه واضطراب الشخصيه. يعني حب النفس ده حاجه بوزيتيف في الشخصيه، الانانيه دي حاجه نيجاتيف بنسميها اضطراب في الشخصيه. ايه اللي بيحصل ما بين الاثنين؟ ان انا احب نفسي معناها ان انا بقدر ذاتي، ان انا بشتغل عليها، ان انا بهتم بيها، ان انا بنميها، بحسن قدراتها، بحسن وظائفها، ان انا بتكون لي رؤيه في حياتي جايه من الاخرين، وبتكون لي رساله في حياتي بديها للاخرين. الاناني ملوش علاقه بالكلام ده خالص. مين هو الاناني؟ شخص هنا مش بيحب نفسه، هنا متمركز حوالين نفسه بس. يعني ما بيعملش اي حاجه غير ان هو بس انا بس اللي في الاول، بتدور حوالين نفسه، الحياه كلها في البيت وفي الشغل وفي الدراسه وسط الاصحاب. انت لما خرجتوا ما قلتلوش ان احنا رايحين، انت لما كنت في المكان الفلاني ما عرفتنيش ان انت رايحه، انا لازم ابقى موجود قبلك، وانت في المكان الفلاني جبت سيرتي كام مره، اتكلمتي عني كام مره، وريتي صحباتك اللي انا جايبهولك قد ايه. دي انانيه يا دكتور؟ طبعا دي انانيه. الانانيه ان انا ابقى محور كلامي، ببدا بانا وبنهي بانا، ولازم كل اللي حواليا يكونوا شايفين ان انا افضل واحد فيهم هم. دي الانانيه. طيب ايه اللي بيولد الشخصيه الانانيه دي اصلا؟ الشخص الاناني هو شخص استحواذي، عايز كل حاجه ليه ومش شايف اي حد غيره، وشايف ان هو بس اللي صح، وهو بس اللي يقدر يعمل حاجه، وهو بس اللي يقدر يتواصل كويس مع الناس، وهو بس اللي بيفهم، وهو بس اللي بيعرف. كل دي اشكال للانانيه. اللي بيولد الشخصيه الانانيه دي خلل ما بين مكونات الشخصيه. الخلل ده بينتج امتى؟ في الغالب في مراحل التربيه الاولى. ان احنا بندرب ولادنا بدون ما نشعر ان هم يكونوا انانيين. وخدي بال حضرتك ان الاناني بيبقى انتهازي. طيب معلش يا دكتور، قبل ما ندخل في ازاي بنوصل للشخصيه الانانيه دي او ممكن يطلع ازاي اناني، هنشوف برضه تقرير من الناس، راي الناس في الشارع على فكره الانانيه، ونرجع نكمل كلام. انا
انا شايفك اناني، لا انا هديك حاجه مقابل الحاجه اللي انت بتعملها لي، هعوضه او احسسه بالنقص اللي فيه او المشكله بتاعته من خلال التجربه مش من خلال الكلام. واحد خبط عليك الباب مش هينفع تقول له امشي، هتفتح له بابك وكأن تديله ضيفه وكأنه ضيف عندك. لو حد قريب مني انا هضطر اتعامل معاه، بس هحاول افهمه ان ده حاجه تضره مش هتفيده، يعني دي حاجه هتكره في الناس مش هتحبب في الناس. الحمد لله يعني اللي معايا الشخصية انا بعزها وبحبها يعني، وشخصية كريمة معايا. طبعا لا هيحصل. انا الحمد لله ما بحبش اكون اناني، فازاي انا ما بحبش اكون اناني وهرتبط بانسانه انانيه؟ ما مش هيكون في توافق في التفكير. الحياه ما تستمرش مع شخص اناني، لان الحياه عموما بشكل عام ما ينفعش فيها انانيه. لا طبعا، ازاي يعني اديها كل حاجه ومن الناحيه التانيه هتديني ايه؟ هتاخد كل ما عندي وفي الاخر ما يطلعش معايا انا حاجه. وانا ارفض بصراحه ان انا ارتبط بشخصيه انانيه، مع العلم ان لو الشخصيه قابله لكده انا ما عنديش مشكله، يعني لو الشخصيه مستعده تتغير انا مش هيبقى عندي مشكله في ده. شفنا رأي الناس في الشارع يا دكتور عن الأنانية وكلهم اتكلموا عن حاجة واحدة، حتى حضرتك كان ليك تعليق يعني كلهم اتكلموا عن الست، يعني المشكلة الأزلية زي ما كنا بنتكلم في الأول. يعني برضه لما بنتكلم حتى لما جالنا شكاوى من الناس على الأنانية بتلاقي دايما الزوجة بتتكلم على الزوج إنه جوزها أناني قوي، أو الزوج بيتكلم على مراته إن هي أنانية قوي أو نكدية، يعني عادة بيبقى إن هي نكدية. لكن طبعا المعنى يعني أعم وأشمل من كده، إن الشخص الأناني أناني في كل حال، يعني في كل موقف، سواء متجوز او مش متجوز، في الشغل زي ما حضرتك قلت، في العمل وفي الاصدقاء. فحضرتك كنت بتتكلم بقى على فكره ايه اللي يوصله لان هو يبقى اناني بالدرجه دي؟ بصي خليني الاول يا دكتوره بس انوه ان مساله الزوج والزوجه هم اول مرايتين لبعض. يعني انت ده اخر حد يعني اخر حد بيشوف الشخص قبل ما ينام، واول حد بيشوفه لما بيصحى. وبالتالي كل المشاعر المرضيه بيسقطها كلاهما على الاخر. يعني كل واحد منهم بيحس ان التاني هو السبب في الحاجه الوحشه اللي جات لي، في حين ان انت اصلا متجوزها وانت كلك مشاكل، وانت متجوزاه وانت عندك كلاكيع قد كده. ازاي ان انتوا الاثنين قربتوا من بعض عشان انتوا الاثنين فيكم مشابه بعض؟ هي بتبان اكتر يمكن مع الزوج والزوجه عشان الاحتكاك بيبقى اكتر، يعني بالزبط. يمكن اكتر طرفين او شخصين دايما بيحتكوا في صراعات بينهم. اقرب حد لازم اسقط عليه، الاسقاط ده ديفنس ميكانيزم كل الناس بتستمتع وهي بتمارسه. فانا لازم امارسه بحرفيه على اقرب حد ليا، اقرب حد ليا هي الزوجه، واقرب حد ليها هو الزوج. انه دايما يبقى حضرتك قصدك الطرف الثاني هو السبب، الطرف الثاني هو الاقرب ان انا اسقط عليه هذا الامر. انت اناني جدا وانا اناني بس انت نكديه جدا. يعني هنا ده بيشيل ده دايما. الشكوى العامه الرجاله انا عصبي بتاعش انت مستفزه. بالظبط ممكن تبقى كده. طيب ايه اللي بيولد الشخصيه الانانيه دي اصلا؟ قلنا خلل في مكونات الشخصيه. ايه هي مكونات الشخصيه؟ الشخص بيتكون من 3 مكونات رئيسيه. الجسد ده عند كل الناس، النفس ده عند كل الناس، الروح ده مش عند كل الناس. بمعنى ان كل الناس عندها جسد زي بعض، كل الناس عندها نفس زي بعض، بس مش كل الناس روحها واحده. فلان طلع روحي، لا الروح ما بتطلعش، الروح ما بتموتش، الله يتوفى الانفس، اما الروح دي ما بتموتش ابدا. حتى الجنين لغايه سن معين اللي هو 40 يوم وبيبقى عنده نفس، ما عندوش روح. بعد كده بيبدا ينفخ فيه الروح. خلل ما بين مكونات الشخصيه ال3 اللي هم الجسم والجسد والروح، ده بيعمل شيء من كل الاضطرابات النفسيه، بيعمل سelection من الأنانية والنرجسية والسايكوباتية والعدوانية والاعتمادية كلها، اوكي؟ وبتلمس بقى مع واحد فينا هو أقرب لشخصيته. يعني احنا قلنا الفرق ما بين حب النفس والأنانية هو الفرق ما بين الشخصية واضطراب الشخصية. طبيعي ان انت تكون بتحب نفسك، ده لو عرفت. بس اللي مش طبيعي ان انت تكون أناني. أيوة. ده لو قدرت ما تكونش أناني. الأصل ان انا اكون بحب نفسي، ده كويس. قليل من الأنانية مفيد لبناء شخصيتي، وقليل من الأنانية ضروري لتحقيق النجاح. يعني لما تجي لي واحده العياده وتقول لي انا بشتكي الحقيقه من ابني المراهق لان هو اناني جدا، اقول لها ده حاجه كويسه ان هو اناني دلوقتي. ليه؟ لان هنا بيثبت شخصيته وبيبني شخصيته. هنا ما اسمهاش انانيه بس اسمها استقلاليه. طب ما هي بتنعكس يا دكتور، ما هي لو استمرت بقى، ما هي لو سابتها هيتقلب شخص اناني. انا هنا قلت المراهق مش الطفل.
اللي بيطلع اناني بيطلع اناني من صغره، لكن لما تجيلي وتقول لي ده بقى اناني شايفه تغير، ما هوش كده من الاول. تقول لي ده بقى اناني وهو في ثانوي، دي حاجه اقول لها ده طبيعي لان شخصيته بتستقل عنكم، فهنا بيبقى ملخبط شويه. لكن من الصغر الاب والام بيزرعوا في نفسيه ولادهم انه يخلق شخصيه انانيه. ده ازاي بيحصل؟ اخطر حاجه ممكن تخلق الشخصيه الانانيه هي المساواه. المساواة ما بين الأولاد أكبر ظلم بيقعوا فيه الآباء والأمهات. المساواة إنه يساوي بين، يعني أنا لو عندي طفلين إن أنا دايما أحسسهم إن أنتوا الاتنين زي بعض. أنا دايما بحب رياكشن الصدمة اللي أنا بديهولك في كل الحلقات ده. المساواة فعلا من أكثر المخاطر اللي بيتعرض ليها الأبناء مع أهليهم. بمعنى كل الناس تطلع في الشاشات كل الناس تطلع في الشاشات وتقول لك ساوي بين ابنائك عشان يطلعوا اسوياء. ده كلام غير علمي بالمره. المساواه في الظلم ليست عدل، والمساواه في الكرم ليست عدل. بمعنى عندنا قاعده نفسيه بتقول ان المساواه ما بين المحسن والمسيء بتخلي المحسن يقل من احسانه لانك ساويتيه بوحش، وتخلي المسيء. لو انا عندي نموذجين، واحد دايما بيتصرف غلط وواحد دايما بيتصرف، حتى لو مفيش حد دايما بيتصرف غلط ومفيش حد دايما بيتصرف صح، الطبيعي ان ولادك كلهم مش زي بعض. والطبيعي ان تلاقي حد من الولاد بتنده عليه من اول مره بيرد عليكي، انا عايز اعمل كذا، حاضر هعمل كذا. والطبيعي برضه انك تلاقي حد في الولاد ما بيردش عليك اصلا وما بيعملش اللي انت عايزاه خالص. لا معلش وضح لنا يا دكتور، لان احنا برضه لما بنقول كلمه مساواه مع الاطفال دايما بيجي في بالنا صوره معينه من المساواه. يعني انا مثلا جه في بالي على طول صوره المساواه اللي هي ان انا لما هجيب زي بعض للكل، لما هدي عاطفه حتى او مشاعر هدي للكل زي بعض، مش هحسس طفل عن طفل ان انا مشاعري زياده مع طفل مع اختك او اخوك. خطأ فادح كل المربين بيقعوا فيه تقريبا. ان انا ما ينفعش اساوي بين الاثنين. لما بساوي بين ابن الكويس وابن الوحش، الوحش بيبقى وحش اكتر والكويس بيبطل يبقى كويس. ما هو حسب الموقف يا دكتور، يعني انت دلوقتي عملت حاجه كويسه هتجيلك دلوقتي مشاعر يمكن مختلفه عن الثاني، او ريورد او جايزه زي ما بيقولوا او التشجيع هيبقى اكيد في الوقت ده مختلف او اكتر عن الطفل الثاني. في التربيه مفيش حاجه مطلقه، كل التربيه مواقف. يعني احنا بنربي اولادنا في كل موقف بنبقى موجودين فيه، مفيش حاجه اسمها يعني انا بعمل كده طول العمر، لا ده انا بعيش مع الطفل في الساعه الواحده اكتر من 60 موقف خلال 60 دقيقه. في كل موقف انا بستخدم نفس القاعده، انت عملت كويس ولا وحش؟ يعني حضرتك تقصد في الموقف الواحد طبعا مفيش مساواه. مفيش مساواه، هو في العموم في مساواه، ان انا مشاعري واحده للكل في المجال. انا بحاول ان انا اوجههم بده بالظبط، ولكن الحقيقي ان مفيش اب وام بيحبوا اولادهم كلهم زي بعض. لا الطبيعي ان في ميل، ده ابن ده بيريحني اكتر، ده ابن ده ما بيريحنيش شويه، فببقى حابب ده اكتر دايما بتلاقيه. الا عند النماذج المضطربه من الاباء والامهات. يعني ايه نماذج مضطربه؟ يعني تلاقي ام مازوخك عندها نزعه ماسوشيه اللي هي بتحب التعذيب، فتلاقيها دي امهات. ده نموذج كبير قوي من الامهات بنلاقيه احنا في العيادات، ان تلاقي ابنها مثلا بيدخل ايه يا ست انت قاعده كده ليه يا ست انت كده قدام الناس مثلا، ما بيحترمهاش ابدا، وهي مستمتعه تماما باللي هو بيعمله تماما. ممكن يتريق عليها قدام الناس وهي مبسوطه، ممكن يبتزها وهي مبسوطه، ممكن يقل منها وهي مبسوطه. هي اللي بتحب العذاب، هي بتحب جدا انها تبقى محل اهانه، تحب جدا ان هي تبقى اهانه. طبعا نموذج غير سوي. هذا النموذج دايما بيميل للابن اللي بيسيء لها اكتر. ده بقى اللي ممكن بتبقى دايما يعني متباسطه معاه في كل حاجه، وبالتالي طبعا بيطلع عارفه هقول لك على زي ما بنقول كده بتأله ابنها لدرجه انه بيطلع اناني بقى ومتسلط. مش بس بيطلع اناني، في نموذج متداول عندنا اسمه قرد في عين امه غزال. المثل الشعبي ده ليه دلاله وحقيقه نفسيه اثبتناها بالابحاث والدراسات. ببساطه شديده ان هي فعلا بتكون شايفه هذا القرد اللي هو قرد يعني سلوكيا كل الناس بتشتكي منه، اللي هو الشخص الكذاب الاناني اللي مش لطيف، الفج السلوك، الفج الالفاظ، كل الناس بتشتكي منه. طب وهي دي شايفاها حاجه ما حصلتش. حتى لما بتروح العياده، يعني من احد النماذج اللي كنت ذكرتها مره، جات لي واحده العياده وقالت لي انا عندي ابني وعامل لي مشاكل، بيرد على الناس وحش والناس مش مستحملاه في المدرسه، المدرسين مش مستحملينه في الدروس. طيب انت عندك ايه اولاد؟ عندي 2 تاني بس كويسين، خلينا في ده. شفت هنا هي قالت ايه؟ كويسين، عشان كويسين سيبك منهم. لما قعدت مع ال2 دول وقلت لهم مامتكم عامله ايه معاكم؟ قالت دي متركزه معانا خالص، ده كل تركيزها على الشخص ده اللي احنا شايفينه دايما بيهينها.
ما هي يمكن تركيزها ان هي بتحاول تصلح او يعني تحاول تعالج المشاكل هنقول لك اللي مفاجأة عنده. تاني دلوقتي بقى، ان الولد ده نفسه بعد مجهود كبير انه يتقبل شخص المعالج اللي هو الدكتور ويتقبل موقف العلاج، كان رد فعله غريب جدا. قال لي انا عارف كويس قوي انا بعمل ايه، وعارف كويس ان انا بهينها، وعارف كويس ان انا ممكن اكون باجي عليها. هو فهم لها بقى خلاص. طبعا، بس اعمل ايه غير كده وانا باخد كل اللي انا عايزه؟ بالنص. ليه ابقى مؤدب لما باخد كل يعني حاجه احنا بقيمه الادب؟ للاسف في الاباء او الامهات بتبقى سبب رئيسي في ان الطفل يطلع طبعا نفسيا غير او هذا اناني. الشخص الاناني ليه انواع، مفيش حد اسمه اناني في المطلق، ولكن خلينا نقول للناس ازاي تتعرف على الشخص الاناني وازاي تحسن التعامل معاه. احنا عندنا 3 انواع رئيسيه اثبتناها في علم النفس من خلال مجموعه كبيره جدا من الدراسات واللي احنا بنشوفها من حالات على مدار الايام. علمتنا النفوس ان مفيش تشخيص مقفول، مفيش حاجه اسمها شخص اناني في المطلق اطلاقا. اناني ده في اناني نرجسي ده اتجاه، وفي اناني سلبي ده اتجاه، وفي اناني عدواني ده اتجاه تاني. صوره الطف من بعض، مدهشين، نماذج هايله جدا. الشخص النرجسي هايله للي حواليهم والله. طبعا دي مزعجه جدا. بس ان شاء الله بعد الحلقه دي يعني يخرجوا باستفاده اكبر. النوع الاول اللي هو الاناني النرجسي، ده شخص طاووسي منفوش الريش، ريشه زاهي جدا ودايما شايف نفسه بس، ولا يسمع الا صوته، ولا يرى الا نفسه، ولا يؤمن الا بكلامه، ولا يثق الا في قدراته. الشخص ده بيبقى عامل زي الطاووس، لو ريشه راح لا يقدر يطير ولا ينفع يتاكل. يعني ملوش اي لازمه في الحقيقه، بس هو ايه، منظر بس على الفاضي. وده نموذج متكرر في كتير من المديرين. يعني بتلاقي مديرين كتيره نفس النموذج ده، تلاقي الناس بتعاني من مديرينها. ليه يا حبيبي؟ اصل هو لا يؤمن ابدا ان اللي تحتيه هيفهم خالص، انا اللي بفهم وانت ما بتفهمش، انا اللي اعرف كل حاجه وانت ما تعرفش. ده اسمه ايه؟ هو ده النارسست. طيب والنموذج عشان قدامي 4 دقايق. النموذج الثاني هو الشخص الاناني السلبي. يعني ايه سلبي؟ سمعت حد بيتكلم عن الدكتوره رانيا وحش وسكت. طب سمعت حد بيقول ان هي حد مش شاطر وسكت. هو حابب ده بس مش هو مش بيشارك. ما هو ما قالش حاجه خالص. الشخص السلبي ده بيكون شخص هلامي ملوش وجود. ان احسن القوم احسن وان اساءوا اساء. احنا قاعدين في مكان بنشتم في الدكتور احمد، خلاص نشتم في الدكتور احمد. قاعدين في مكان بنهين في الدكتور احمد، بنهين في الدكتور احمد. طيب انت لا تعي انك كده شيطان اخرس، لا هو في واقع الامر هو شخص اناني، انانيته خلته يبرر لنفسه انه ما يردش غيبه الناس. بننصحك ان اللي ما يردش غيبتك ما يستاهلش طيبتك. صحيح. الامر الثالث الاناني العدواني، وده بقى نموذج القرد اللي احنا اتكلمنا عليه، ان هو القرد كان في عين امه غزال. لازم نصلح المثل ده بقى، القرد في عين امه الغير سويه. بالظبط، في عين امه الغير سويه. الشخص الاناني العدواني ده شخص بيكون شايف كل الناس يملكون ما لا يملك، وكل اللي في ايدك من حقي بس خطأ جه في ايدك، وكل اللي انت وصلتي له ده كان بتاعي بس خطأ جه عندك انت، وانت ما تستحقيش انك تكوني مذيعه مشهوره لان انا اشطر منك، وانت ما ينفعش انك تمتلك السياره دي لان انا احسن منك، وبالتالي لازم ادبر الامر واحبك القصه عشان كل اللي عندك يجي لي. طب وما جاليش يبقى انت تفتقديه. فبالتالي بيتصرف بقى على اساس بيتصرف بمنتهى الانانيه والعدوان. علاجه ايه؟ يا ريت ممكن لو علاجه في يعني لو كان لك حد كده، لو كان لك حد كده ابعد عنه فورا، لان غالبا ما بيستجيبش لبرامج العلاج. اما النوع السلبي والنوع النرجسي بيستجيبوا للعلاج، لان النوع الثالث ده اسمه السايكوباتي او اللي عنده سايكوباتيك ديفيشن، وده نسبه علاجه بتبقى منعدمه تقريبا. على العموم احنا الوقت ضيق، فهنكمل ان شاء الله في حلقه ثانيه. برضو لازم حضرتك هتوعدنا تيجي نكمل موضوع الانانيه وازاي نواجه ده ونتعامل معاه. بشكر حضرتك جدا دكتور احمد هارون، استشاري العلاج النفسي وعضو الجمعيه العالميه للصحه النفسيه. شكرا ليك يا دكتور. اهلا بيك يا دكتور. بشكر كل مشاهدينا، والى اللقاء اخر حلقه جديده من فضفضه.